ضيعت أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أذنيته، أو تشرد من آويته، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة، وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت Everybody else's life in that building always exists. You think I tried it? نعم نعم. مثلا وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل. مثلا روح سعيد سعيد. هلا ابو علي. طلع لي قناه اغاني جديده. والله انت فاضي كل مره تجيني طلع قناه اغاني جديده. طلعها ولا لا؟ لحظه دقيقه اصبر. احنا الرموز مثلا كل مره اعلم فيك انا بدك يبحث له. يلا لا شوفهم طلعوا ولا لا؟ بلتهم ها؟ لا عجبتك دي ولا لا؟ حسن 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 جوكر حسن حسنا ابوك يبغاك. حسنا وانت السماعات كلها حاطنها فوق راسك انت. الساعة كم الحين؟ يلا قوم يلا قوم صلي قوم. انتونا يلا شباب ما بقى شيء على الاذان يلا قوموا صلوا. يلا حسن انا ماشي ها. يلا حسن نمشي. يلا قوم انت بعد يلا قوم جهز روح للصلاة. شاب قوم قليل. عليك حارس بعد عليك مصطفى. الله
حسن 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 يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. حسن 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 قوم صلي قوم، وقت الأذان يناموا يا حسن. قوم قوم حسن. أبوي حسن أبوي أبوي حسن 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 قوم صلي قوم. حسن حسن حبيبي حسن
يا حبيبي حسن. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. عفوك يا الله. رحمك الله يا عبد الله، رحمك الله. رحمك الله يا الله يا الله، عفوك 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 يا رب. رحمك الله يا عبد الله، رحمك الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. يا رب لا حول ولا قوة إلا بالله. حبيبي حسن، أبوي نهني أبوي حسن، أبوي نهني. حسن. تعال يا حسن، أنا صاحبك. تعال يا حسن. صاحبي. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. أنا من أطعته منذ سنين. أتذكر لحظة أصبحت رجلا بالغا ومكلفا؟ أنا منذ تلك اللحظة لك رفيق، وفي كل مكان حيثما سرت أنت كنت أسير. أنا من أذقته حلاوة النصر بطاعتك لي، حتى استحوذت على عقلك وقلبك
فلم يعد سواي لك آمر وناهي. أنا من عرفك بأصدقائك التائهين، وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. يا حسرتي يا حسرتي يا حسرتي. أنا قرينك الذي أذاقك حلاوة المعصية وجعل النغمة ترن في أذنيك وكأنها نغم الجنة. يا مسكين، أما اكتشفتني طول تلك السنين؟ أكنت تظن بأنك حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك؟ بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ أين المفر مني؟ لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وها هو جسدك ممدود على المغتسل وأنت تائه، لا أحد يراك ولا أحد يسمعك، لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح فلتغتسلي بماء الحميم. عفوك. ذق إنك أنت العزيز الكريم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم عفوك. عفوك يا الله، عفوك. رحمك الله. عفوك. لا إله. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
علي علي وين رايحين؟ وين رايحين؟ رد علي محمد وين رايحين؟ ابوي انا قدامك الحين انا حسن ولد ابوي رد علي رد علي ابوي محمد قول لهم ينجدوه قول لهم ينجدوه علي قول لهم ينجدوه قول لهم ينجدوه رد علي رد علي يابا قول لهم ينجدوه قول لهم ينجدوه ليش ما تردوا عليه ليش ما تردوا عليه ليش ما تردوا عليه شيلوه من الناعش ألم أقل لك ألم أقل لك أن بصرك اليوم حديد فقد رفع الغطاء عنك فأنت ترى كل شيء على حقيقته أما هؤلاء المساكين ما زالوا نائمين وسيستيقظون يوما ما أما هذا الكلب فهو تجسيد لعملك السيء الأسود الذي كنت تتقلب فيه هذا ما قدمت يداك هذا ما قدمت يداك يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يا ليتني كنت ترابا يا ليتني كنت ترابا
يا ليتني كنت ترابا. محمد رسول الله. البقاء والدوام والملك لله. حرام عليكم، وين متودوني؟ حرام عليكم. ابوي محمد علي، وين بتحطوني؟ انظر أمامك، هل ترى تلك الحفرة؟ ذلك بيتك الذي ستسكنه وحيدا، البيت الذي طالما كان ينتظر قدومك، سكانه الدود والدواب. ذلك هو القبر. ثم أماته فأقبره. يا رب لا. هنا تتخرق الأكفان، وهنا تنتثر الشعور، وهنا تتقطع الجلود، وهنا تسيل الأحداق على الخدود، وينزل من الأفواه القيح والصديد. أما هؤلاء أبوك وإخوانك، جيرانك وأصحابك، فسيدفنونك بأيديهم ويهيلون عليك التراب، ويدعونك وحيدا بلا صاحب ولا أنيس. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة، وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. يا حسرته، يا حسرته، يا حسرته. رب ارجعون، رب ارجعون. كلا إنها كلمة وقائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وش فيك حسن؟ وش فيك؟ وش فيك حسن؟ وش فيك صار حسن؟ وش فيك؟
وندم على الذنب توبة، فإني وعزتك من النادمين. وعند الموت كربتي، وفي القبر وحدتي، وفي اللحد وحشتي. واغفر لي ما خفي على الآدمين من عملي، وأدم لي ما بي سترتني، وارحمني صريعا على الفراش، تقلبني أيدي أحبتي. وتفضل علي ممدودا على المغتسل، يقلبني صالح جيرتي. وتحنن علي محمولا قد تناول الأقرباء وأطراف جنازتي، وجود علي منقولا قد نزلت بك وحيدا في حفرتي. وارحم في ذلك البيت الجديد غربتي، حتى